معلم، معلم، يا معلم، يا معلم، وقف وقف يا معلم، لحظة علي يا معلم. في مشكلة؟ المرأة كمان فيها تساهم بتطبيق القانون، شاركنا بالتوعية.